جات معايا الرومانسيه ياك. ناري اللوين الا حب، عرفتي اللوين الا حب. انا نهار بغيت نخطب قالت لي الوالده نديو السكر، قلت لها مالنا غنمشيو نجبروا على الهرس، نديو الورد، حنا غاديين عند الناس اول مره وندخلوهم بالقوالب، نديو الورد. ديت الورد، وقفت قدام الدار ديالهم، قلت لها please darling, I'm here today to tell you that I love you and please I'm here to tell me if you want to marry me. زاكوري في لندن. انا حضرت راسي وكنتسناها تقول لي yes، وهو يوقف خوها الياس، يلا داو ليه شحال dépannage الطوموبيل ديالو، قال لي تقعد ولا امك بركه من القوالب. هادي شحال المغاربه الا بغاو يتزوجوا كيدوا السكر، الا مشيتي وما رجعوش ليك السكر ça veut dire راه قابلين بك، الا رجعوا لك السكر اش كتعني؟ كيقول لك هاك دي هذا القلب سير قلب به شي واحد اخر، حنا راه عقنا لك بدوك القوالب. دابا الحب والزواج راه مختلفين، الحب آية والزواج آية. الحب شنو هو؟ فيه je t'aime، je t'embrasse، je te kiffe، je t'adore. الزواج جيب البوطه، جيب les couches، جيب الروز. الحب هو تعبير على الاحاسيس. شفتي انت هو الضوء ديال عينيا، شفتي انت القمر باش كنشوف، شفتي انت هو الحياه. الزواج شفتي انت منافق، انت كذابه، انت علماني، انت تكنوقراطيه، انت بيروقراطي اتحادي تخلفي. هادو راه غير كيخرجوا بوحدهم، هادو راه ما حافظهم ما والو. الحب ماشي غير كلمه كتقال بالفم. دابا كتجلس في الانترنت كيطلع شي واحد في الفيس مع ال11 كيدير célibataire، مع الجوج كيدير en couple، بالليل كيدير لك relation compliquée، مع الخمسة ديال الصباح كيقول لك je suis triste. مالك على هاد الاضطرابات النفسيه الخارجه عن الاراده؟ وجدودنا الاولى كتلقاه مزوج بثلاثه وحتى وحده ما كتبغيه وديما très content بخير. انا نهار مشيت نتزوج قال لي بات المدام خاصك 2 المليون في الصداق، قلت ليه ماشي مشكل انا دابا كنسالك مليون. ما فهم والو، قال لي كيفاش؟ قلت ليه بنتك تقامت عليا ب3 المليون غير ديال التعبئه و avocat fruits secs. قلت ليه عرفتي بنتك اش كدير؟ شكرا. قلت ليه واش عرفتي بنتك اش كدير العصير؟ ما تيقنيش، جبت ليه الميساجات لقى شي 450 واحد فيه غير recharge-moi s'il te plaît. لقينا recharge-moi s'il te plaît اكثر من توحشتك الحبيب ديالي. ولكن حتى نتوما البنات كتزيدوا فيه، او العصير يوميا، العصير ما كتشربوش قهوه كحله، كدير فقر الدم. راه ملي كيجلس معاك شي ولد الناس وكطلبي ال garçon العصير، راه اول واحد كيتعصر في ديك اللحظه هو هذاك اللي جالس معاه. انا اول مره مشيت معاها للقهوه ديت معايا 60 درهم، وبدات كطلب crêpe chocolat مع بنت ليها شويه زويونه وهذا، قالت العصير ال glace. قلت لها تزيدي شي حاجه نزيد في حالتي. قالت لي واش الحبيب ديالي ما فيك اللي شرب شي حاجه؟ قلت لها ما فيا اللي تحاشم مع الناس، اما انا راه l'essence نشربو في هاد اللحظات العصيبه. ديما هذه واحد القضيه ديروها في بالكم، نهار تدخل لشي قهوه وكتلقى الطبله عامره فيها Happy Meal، ميلك شيك، العصير، كريب، الحليب بالشوكولاته، والقهوه كحله الوسط، عرف باللي داك الزغبي مول القهوه الكحله هو اللي مخلص داك العجب كله. الاخرين راه ناضوا مشاو. وتا نتوما البنات كتجلسوا معنا tranquille كتشبعونا الهضره، ولا l'été dernier on était à Paris on était à Toulouse، كتوصل وقيت الخلاص كتخرج لبرات القهوه كتقطع ال chantier لديك الجهه وكتخليك حاصل في l'hors-jeu مع ال garçon. هو كيقول لك 280 وانت كتقول ليه نقص شويه، شاري عنده مانطا. واش كتخلصوا في الويفي؟ كنتخلصوا في خلا دار بوك اللي غتاكل اليوم الا ما خلصتهاش. اش جاك على المزاح؟ صحاب غير اجي وحب. قضيه اخرى، دابا الناس غالطين كيقول لك المغاربه ما عندهمش مع الحب، يعني النصارى احسن منا في الحب. بالعكس، نصرانية غدوز معاك 10 سنين، 15 عام، غيبان ليها شي واحد حسن منك، غتقول لك: عبدول، j'ai trouvé quelqu'un qui me comprend plus que toi، au revoir. واش دابا المغربية غدير معاك هذا الشيء؟ لا، غتجي تقول لك: الحاج، راه لقيت المعطي كيبغيني اكثر منك، بسلامه. لا، حنا كنحشمو، كاين الاصل، التربيه، كنخافوا من الطعام يبرك لينا في الركابي. واخا ما عمري فهمت انا هذا، كيفاش زعما الطعام يبرك في الركابي؟ تلقى شاورما هنا، بيتزا viande hachée لهاد الجهه. حنا كنحشموا. الاصل راه كاين اللي واخد مرا ما عمرو شافها ولكن عارف والد. دابا صحاب لكم الوالد ديالي غتكون تزوجت به الوالدة حيتاش كان beau gosse. فين عمرها شافتو؟ هي شافتو profil وانا باقي كاع ما تزدت. راه غير بات الوالدة كيعرف بات الوالد. تلاقاو في السوق، قال ليه: السي الحاج كي داير؟ قال ليه: كي داير السي الحاج؟ قال لي: عندي واحد الولد بغيت نزوجو. قال لي: عندي واحد البنت بغيت نزوجها. قال لي: شحال هذه في الساعه؟ قال لي: 11 الا ربع. بعد مرور اسبوع الوالدة كانت حامله بيا. الناس كيتزوجوا بكري، علاش؟ حيتاش كيقول لك الناس اللي كيتزوجوا بكري ما كيعيشوش المشاكل بعضياتهم. علاش؟ 5 سنين الاولى كيدوزوها غير حابه، ها كيلعبوا، ما عارفين والو. حنا الحب كنعرفوا ليه حسن منهم. قاوريه ما غاديش تزوجك الا ما عجبتيهاش. المغربية راه عارفه كفره ولكن على عيدين العديان، ما غتفكش معاك. قاوريه طلقات راجلها حيتاش لقاتو كيتصنت الموسيقى. قالت لي: انت خائن وكذاب. علاش؟ نهار تلاقينا قلتي لي ما كتصنتش لجاك بريل. شوف على الخيانة عندهم كي دايره. حنا راه كتلقاه مع الجوج كيدوي في التليفون، وملي كتسولو كيقول لها: لا، توفيق صاحبي تزاد عنده دري. وانت معيط لك sage-femme، انت اللي غترضعوا مع الثلاثه. بركة من القوال. الحب زوين. انا نعطيكم التاريخ ديال الزواج في المغرب كي داير. شتي كاع هذوك اللي تزوجوا قبل 1980 حتى واحد ما شافوا بعضياتهم. علاش؟ حيتاش انت وزهرك، تقدر تلقاها المراة، تقدر تلقاها عندها moustache، تقدر تلقاها صغيره. انت وزهرك، رمانه مغمضه، يا تطيح في راجل يا تطيح في مراة. من 1980 حتى ل 2000 هادو شافوا بعضياتهم على حساب. كاين اللي تلاقاو في فايس، كاين اللي شاف صورتها عند خالته، كاين اللي غير كانوا راكبين في طاكسي شافها عجباتو، عجبها، خلص عليها بلاصه، تزوجوا، ولدوا ستات البلايص. كاين اللي تلاقاو في الانترنت، كاين اللي تلاقاو في التليفون، جاي عيط لخالو، عيط ليها، قالت ليه النمرة غلط. قال ليها: النمرة غلط، كون جاوبني خالي. ملي جاوبتي دابا الله يسخر. شكرا. شحال تكون زوينة تكون لوين ومعمر القاعه. من 2000 حتى ل 2016 هادو ما شافوا بعضياتهم ما والو. هادو كاين لا تصاور لا شافوا بعضيات. هادو راه direct الزين اللي فيك. هادو راه حتى ولدوا وختنوا للدري وسافروا عاد جلسوا يفكروا للخاتم اش غيديروا ليه. انا كنتعجب بعض المرات، كتلقى جوج مصاحبين 10 سنين، نهار العرس كيفرتكوا الجوقه. ملي كتسولوا كيقول لك ما تفاهمناش. او 10 سنين وانتم فاهمين، ما خليتو حتى في المغرب. 10 سنين وانتم بجوج والشيطان ثالثكما. ولكن علاش تفاهموا؟ حيت هنا الشيطان ما كانش معاهم، كان معاهم غير ولدو، يتسخر ليهم، يجيب المناضه، يكري ليهم. هذا الشيء ما قبل الحلال. مورا الحلال كيحضر الشيطان. نهار كيفكروا في الحلال كيجي الشيطان بعينيه، chargé de prod، يقول له: واش تسطيتي؟ دابا كتلقاهم كيبغيو بعضياتهم، الدنيا هانيه. دابا الدري كتبغي، نهار كتفكر في الحلال كيحيدها لك ويعطيها لحمزة الفيلالي. الازواج كيديروا شي لعب خايب بعض المرات ما زوينش. واحد الراجل قال لمرتو: علاش انت سميتك جميلة ولكن خايبه؟ وهي تقول ليه: وعلاش انت اختك سميتها شريفه وغير خليني ساكته. شكرا، طلع عليكم.